مع تفاقم الاستهتار وتدمير الطبيعة، بدأ العد التنازلي لاختفاء ملامح الكوكب. نحو 40% من الوفيات حول العالم سنويا، بينهم أكثر من 865 ألف طفل نتيجة التلوث. ما بين 100 إلى 200 كائن حي يواجه خطر الانقراض، فضلا عن اختفاء أكثر من 17 ألف نوع حيواني ونباتي سنويا، وكل هذا بفعل البشر. وباء كورونا كشف لنا مدى هشاشة الحضارات البشرية وعدم استعدادها لمواجهة مثل هذه الأوبئة نتيجة أفعالنا التخريبية. وحتى يومنا هذا، هل بالإمكان الفصل بين الطبيعة والإنسان؟ سؤال يبحث علماء الجيولوجيا عن جواب له بشكل مستمر، وهو ما سنتطرق إليه من خلال استعراض تأثيرات الإنسان على تغير الأرض، والتي برزت نتيجة للتقدم التقني والصناعي والحضاري. لكن قبل أن نبدأ، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الإشعارات. الأضرار التي خلفها البشر. الإنسان ونشاطه الصناعي يساهمان بشكل أو بآخر بتحول كبير في شكل الأرض، وسرعة حدوث هذا التحول كانت بارزة بشكل واضح. واحدة منها التغيير المناخي الذي نعيشه الآن. لو بدأنا من حيث نتائج هذه الأضرار التي سببها الإنسان على الأرض، نجد أن 40% من الوفيات حول العالم تعزى مباشرة إلى التلوث الذي يهدد الكوكب، معظمها يحدث في بلدان نامية، كما أنه يعرض حياة ملايين آخرين للخطر من خلال أمراض دائمة واضطرابات عصبية. هذا التلوث لم يقتصر على سطح الأرض فقط، بل طال جوفها أيضا، وبات يهدد حياة كل الكائنات، فأصبحت الكرة الأرضية اليوم مشغولة بهمومها، وأصبح كوكبنا مشوها، وتغيرات المناخ تهدد جوه، والمبيدات أفسدت أرضه، والصناعات مزقت أوزانه، والقطع الجائر للأشجار نخر غاباته وهدد حيواناته، والسكان لوثوا مياه. وهكذا بات كوكبنا محتاجا إلى كوكب آخر لكي نبدأ فيه وننشئ حضارة جديدة نظيفة. ولعل أهم النتائج التي يمكن حصرها أو التعرف عليها بسبب هذا التلوث الذي أصاب الإنسان والنبات والحيوان، أن ربع الأجناس الحية على كوكبنا تواجه الانقراض بنسبة تصل ما بين 100 إلى 200 من الكائنات الحية، سواء في البحر أو البر أو حتى الجوية، ناهيك عن إزالة الغابات الاستوائية التي تتسبب في اختفاء نحو 17500 نوع حيواني ونباتي سنويا، أي أن معدل الانقراض هذا يفوق بنسبة 1000 إلى 10 أضعاف ما كان عليه الحال قبل ظهور الإنسان على كوكب الأرض، ما يعني أن الإنسان أصبح مصدر تهديد للكوكب الذي يعيش فوقه. وبالرغم من أن تلك الأرقام تصفعنا دون أن نتعظ، فإننا نستمر في أحداث التلوث، وكل من كان يعتقد أن تصدير نفاياته بعيدا آلاف الأميال يكون قد تخلص منها، فيكتشف أنها تعود إليه مرة أخرى كمن يلقي قمامته في غرفة نومه. كما تقف الأخطار الناجمة عن العناصر المشعة، وعلى رأسها اليورانيوم، على قمة المخاطر التي ترعب كل باحث في مستقبل الحياة على وجه الأرض نتيجة الرعب النووي الناجم عن الحروب في السنوات الماضية، والتي تؤثر على الإنسان نتيجة التعرض الطويل الأمد. وداعا أيتها الطبيعة. مع نهاية القرن 18 وبداية القرن 19 بدأت التجارب على نطاق الكواكب، الذي شهد ميلاد عصر البلاستيك المعاصر، الذي وصل الإنتاج إلى يومنا هذا نحو 300 مليون طن من البلاستيك سنويا. وبحسب دراسة نشرت مؤخرا تقارن بين كتلة المواد الاصطناعية الناتجة عن الأنشطة البشرية، أي بمعنى المواد التي صنعها البشر، وبين إجمالي كتلة الكائنات الحية على وجه الأرض، كشفت أنه للمرة الأولى في تاريخ البشرية تجاوزت الكتلة البشرية الصنع إجمالي الكتلة الحيوية، بل أوشكت على أن تتجاوزها في السنوات المقبلة. كما بين الباحثون أن كل شخص على وجه الكوكب ينتج في المتوسط كتلة مواد ناتجة عن الأنشطة البشرية أسبوعيا تفوق وزن جسمه.
ولا شك أن نهم وجشع البشر بالاستهلاك غير ملامح كوكبنا وأشكال الحياة عليه. لكن هل بإمكاننا تغيير سلوكياتنا، خاصة مع وجود تهديد عالمي جديد كفيل بتدمير جميع أشكال الحياة على ظهر الأرض الذي أخذ يتطور في الخفاء؟ ويغذي هذا التهديد إقبال البشر الشديد على استهلاك مزيد من السلع المادية. فإذا نظرت من حولك ستجد أنك محاط بالسلع المادية، سواء كنت تحتاجها أو في غنى عنها، مع العلم أن كل جزء من السلع التي تستخدمها كان محصلة لعمليات وسلوكيات عالمية تؤثر ببطء على الصحة النفسية للبشر وتستنزف الموارد الطبيعية على وجه الأرض. كما أن هواء المدن أضحى يشكل خطرا على الصحة بدلا من أن يعطي الإنسان والحيوان والنبات الحياة والطاقة بسبب التلوث، بالإضافة لارتفاع الإصابات بسرطان الرئة والالتهاب الرئوي الحاد أو المزمن، وانخفاض قدرة الجسم على مقاومة هذه الالتهابات. ضريبة الحضارة. الأجهزة الإلكترونية والإنترنت والأنظمة الداعمة له تسهم بنحو 3.7% في إجمالي انبعاثات الغازات المسببة للاحتباس الحراري بالإضافة للأمراض المختلفة. هذه النسبة من المتوقع أن تتضاعف بحلول 2025، ولكن من الممكن خفض هذه الانبعاثات بتفادي إرسال رسائل غير ضرورية عبر البريد الإلكتروني أو مشاركة صور دون داع على مواقع التواصل الاجتماعي التي تحدث تأثيرا كبيرا على البيئة عندما يمارسها الملايين، لا سيما مع انتشار الإعلانات والحملات التسويقية التي تشجع الناس على زيادة الاستهلاك. ما هي الحلول؟ من أجل منع تفاقم الأزمة يجب علينا الحد قدر الإمكان من المجتمعات الصناعية والمحافظة على البيئة ودورة حياة الحيوانات والنباتات حتى تتكاثر وتزدهر، فإن تمسكنا بهذه السلوكيات ووظابنا عليها قد لا نبقى على قيد الحياة لفترة طويلة. هل بوسع البشر تغيير هذه السلوكيات قبل فوات الأوان؟ شاركونا آراءكم.